Bonjour البنات، مرحبا بكم في la vidéo الاولى اللي نديرها لكم هكذا تجي شوية طويله. Alors انا رانيا، واليوم راح نديكم معايا تخرجوا نروحوا نشوفوا la Casbah اللي انا تاني حنشوفها la première fois في حياتي. نسيت باش نقول لكم صحة عيدكم vu que رانا مور العيد. اي تجيو معايا نشوفوا طريق القصبة وش فيها، وش لقينا فيها et tout، وين رحت exact. هذيك la vue راح تشوفوها اللي رحنا ليها exact في القصبة. شوفوا، نضل نشوفها في اليوتيوب، في les réseaux sociaux الاخرين، روعة، elle est magnifique. Donc voilà، تبعوا ال vlog وتبعوا حتى الاخر باش تشوفوها. بعد ما مشينا مشينا مشينا، enfin رانا في القصبة وطلعت بال GPS البنات، c'est pour ça جيت منا. Prochaine fois ان شاء الله نجوزكم على هذاك مول الكبده اللي عنده اشهر كبده في Alger. Donc voilà، هاي ليك la vue، قولي لي اذا تستاهل هذيك المشية كامل. شوفوا ما شاء الله magnifique، انا بزاف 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 عجبتني. كان واحد الغاشيه البنات، دايو دوك نحط لكم ال son. كي طلعوا تما تقدروا تفطروا عنده، تقدروا تاني تشرو قلب اللوز مع لاتاي ديروا فيها قاعده. الله الله، dommage ما قدرتش نصور لكم à l'intérieur، دوك نحط لكم تشوفوا الاجواء magnifique. كيما شفتوا تقدروا ديروا تما قاعدة ولا تصوروا، كاين تاني الحايك تقدروا تكروه تصوروا به طربوش كلش. Voilà، هذا هو ال vlog تاع اليوم. قولوا لي اذا عجبكم كاول vlog ليا. ما تنسيش ديري لي abonner، ديري اشتراك لتحت باش يخرجوا لك كامل les vidéos ديالي. نتلاقاو في la vidéo الجاية.